عليكم خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، اموركم احوالكم، ويكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلبكم يا ربي العالمين. خوتي بحال ديما وبغيت نشارك معكم واحد البيتزات اللي كيجيو خطيرين، شي حاجة غزاله غزاله بزاف. غنحط لكم اخوتي كلشي المقادير في صندوق الوصف. وهاد القرص اخوتي اللي كيجيو حتى هما واعرين، شي حاجة فنه ورطيطبين، عامرين غير النافع والجنجلان، خل من الجلوتين. غنحط لكم اخوتي المقادير ديالهم في صندوق الوصف، وغنحط لكم اخوتي حتى المقادير ديال البيتزا. البيتزا اخوتي راها ماشي les pâtes ديال البيتزا، هذيك الخبز اللي كيتباع خالي من الجلوتين، راه كيتباع داير بحال ديال ماكدونالد، هو خبز خالي من الجلوتين. هذاك اخوتي جيبوه وحلوه، قسموه على جوج وعمروه، وكيجي خوتي بيتزات شي حاجة غزاله، كيجي فن غزال. هذا خوتي داك الخبز الخالي من الجلوتين اللي كيتباع واجد مسالي، داير بحال ديال ماكدونالد، كيتباع داك الخبيزات الصغارين. شريوهم اخوتي وتقسموهم وكتعمروهم بالعماره ديال البيتزا، بالحشوه اللي غديروا في البيتزا كديروها فيهم، كيجيو شي حاجة غزاله غزاله ما تقنعوش منهم اخوتي. وهاد القرص اخوتي حتى هما كيف كتشوفوا كيجيو رطيطبين ورطيطبين ومفشفشين من الداخل. غنحط لكم اخوتي المقادير ديال هاد القرص الخالي من الجلوتين، غنحط لكم كاع الفرينات اللي درت فيهم الخالي من الجلوتين. والبيتزا خوتي راها غير الخبز شريت داك الخبز من مرجان الخالي من الجلوتين، وقسمته وعمرته بيتزا، كيجي غزال. منصف غيجي يفطر معاه واحد صاحبو، ودرت ليهم شوية بزايد هو وخوتو وصاحبو. كيجيو اخوتي غزالين غزالين بزاف بزاف، غديروهم غتجربوهم وتردوا عليا الخبر، كيجيو فنين. وهادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم. ونحط لكم اخوتي المقادير ديال هذا القرص، راني فايته دايرة معكم فيديوهات ديال les brioches، راه من نفس العجينة، وغنحط لكم المقادير اللي درت فيهم في صندوق الوصف اخوتي. نتمنى يكون في الاعجاب ديالكم. شكرا لكم. نتمنى تبارطاجيو ليا الفيديو مع اصحابكم احبابكم باش تعمل فائدة اخوتي، غير باش تعمل فائدة لهاد الناس اللي هما مصابين بهذا المرض السولياك. وهادشي اللي كاين، وشكرا لكم، والله يدير بحسابكم، لهلا يخطيكم. شكرا لكم بزاف.